السلام عليكم. اليوم باش نشوفوا كان الشرطة فعلا هي في خدمة المواطن ولا في خدمة العائلة المجرمة السارقة. اسمعوا معايا. الو الشرطة، شرطة. oui شكون؟ فما واحد مجرم شرطة، فما واحد. ها؟ شكون معايا خويا؟ معاك محمد صالح العيادي. مرحبا. عايش. فما واحد مجرم. مجرم؟ اي مجرم كبير، بالله كتنجموا تشدوه. باهي خويا دلل يا سيدي. يا سيدي المجرم هذا نحكي لك اش عمل. المجرم هذا الساعة قاعد يهدد بالقتل وكذا، وانت تعرف التهديد غير مشروع هكا ولا في القانون. اي وسرق الفلوس، عمل braquage قدامي واني شاهد. امرأة عزوزة وما حبش تمشي المركز. باهي. شو اسمه هذا؟ ها؟ شو اسمه هذا؟ هذا المجرم الفصارة. هذا يا سيدي يطلع يقول بكل حزم بكل حزم، اسمه الزين عابدين بن علي. تنجموش تسدوه، تنجموش تسدوه، ها؟ تنجموش تسدوه، يخالف القانون. شكون هذا؟ اسمه الزين عابدين بن علي اسمه، تنجموش تسدوه، يسرق في فلوس الشعب ويقتل وكذا. وانت ها؟ وش اسمك انت؟ محمد صالح العيادي اسمه. محمد صالح العيادي؟ اي، اش قولك انت؟ ها؟ على خير اخوي. اسمعني اسمعني بالله، اسمعني اسمعني.